بسم الله، استغفر الله العظيم، استغفر الله العظيم يا عمي. يسعد لي اوقاتكم. هاي الصبح، هلا الساعة 6 الصبح. بدنا نعمل vlog اليوم بالمنطقة اللي ساكنين فيها أنا وحمادة. هلا لسه حمادة نايم، هلا بس شوي بفيقوا. عم جهز الفطور بما انه اليوم الجمعة الكل يكسب الصلاة على النبي، اللهم صل على سيدنا محمد. خلونا نروح نفيقوا لحمادة ونشوف شو رح يعصب علينا بس نفيقه. وهاي الجهة الثانية من هون بتشرق الشمس. وهلا شوفوا شو بدي اعمل بحمادة، بدي ازعجه ازعاج مرتب عند الصبح. الواحد عن جد الصبح بيقوم معصب اذا حدا زعجه. خليكن معنا، خلونا نشوف كيف بدنا نزعجه. حطوا like واشتركوا بالقناة ولا تنسوا أهم شي صلوا على سيدنا محمد. يلا هلا خلوكن معنا، خلونا نزعج حمادة. روحوا. وهلا عم بعمل بيض سلق على الترويقة. هلا اخدين جاة المي. انا حاسة حالي بدي حموم ومو بس بدي فيقه. يلا تعالوا خلونا نروح نفيقه. يلا خلونا نروح، الشعب نايم اسا. يا عيني ما شاء الله، شوفوا حمادة ما أطوله، اجره طالعة برات الاسفنجة. يا رب. بسم الله. لا تاكل. بسم الله. بسم الله على قلبك. ايش عم تشوي هون؟ طلع الصبح. ايه وش طلع الصبح؟ لا تشوي هون؟ صار لي ساعة فيقك. هلا انت صار لك ساعة فيقتني؟ قولي والله. والله فيقتك، بس مو ساعة أنا. استغفر الله العظيم، استغفر الله العظيم يا عمي. صرت صباحو. ايه قوم قوم يلا، مع اساس اتفقنا اليوم نعمل vlog بالضيعة. قوم. خليني بس نعمل هيك شيء، نص ساعة، بس نص ساعة، نص ساعة، بس نص ساعة. بسم الله. خلاص لا ترشي. ها. بسم الله. بقتلك يا مال، والله بقتلك. يلا قوم. ها. وهلا يا اخوان انا طبعا فقت مثل ما شايفين، لبست ومشان هلا نروح نعمل لكم ال vlog، جولة حوالي بيتنا من الصبح لاخر النهار. طبعا بنقصقص من المقطع وبنسرع الفيديو كرمال ما تملوا. وهلا رايحين، خليكم معنا نشوف امل شو عم تساوي الفطور عشان نروح نفطر برا بالطبيعة. وهاي اجينا لعند امل، شوف امل. اي صباحو، شو عم جاهزين الفطور؟ اوه هاي البيض والمقبلات طبعا، الفليفلي والبندورة والبقدونس. يلا هلا خليكم معنا، هلا رح نروح على الطبيعة. وهاي الشمس عم تأشرق، شفتوا الشمس من عم تأشرق؟ من هنيك عم تأشرق الشمس، من هنيك مبينة. هاي قربت لكم zoom، يعني تليفوني بيقرب مزبوط zoom. شفتوا؟ هلا حطيت زعتر مع السفرة، وهلا راح تساوي شاي. وهلا ردت ابريق الشاي. هلا بشوفجيكم كيف بتلقي ابريق الشاي امل. ما بيعرفوا يلقموا ابريق الشاي. لا علمي علميني يلا. يلا لقمي. طبعا هذا الابريق بتحطوا له كم كاسة؟ شوفوا. هذا نص ابريق. نص ابريق، حطت له كاسة كبيرة ما شاء الله، سكر كثير لك. مو كاسة كبيرة، مش رجعت نصها. كفو عليك. الحمد لله يا بخيل. لا ماني بخيل، بس انها لازم تطلع حلوه، ما بحبه انا، تعرفين انت. ايه اصلا بلا ما تحبه انت. وهاي انتم قلتوا لنا صوروا لنا يومياتكم. هلا اليوم نحن حصرا، يعني طبعا امل مثل ما شفتوا زعجتني وفيقتني. بالمي كمان، والمي فراق يا مرتي، المي فراق. ما بيأثر. طيب ما بيأثر ما بيأثر. مرتي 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 يا مرتي. نعم. انت هلا فيقتيني بالمي مزبوط؟ بس انت هل تعلمي انه المي فراق؟ لا ما بعلم. المي فراق، اكتبوا له بالتعليقات. ما في يصير شيء غير اللي كاتبه الله. لي امثال خرافية. وهلا خليكم معنا عشان تشوفوا الجو برا روعه روعه روعه، رح نفطر بالطبيعة برا بالبريه. وبس هلا امل كسرت ال stand، نسيت عليه التليفون كسريتها. إيه بتعرفوا ليش؟ لاني خبطتوا فيها على راسه. فما انكسر راسه، انكسرت ال stand. سبحان هلا الله. هلا اللي بيسمع بيصدق والله. سبحان الله. إيه اللي بيسمع بيصدق، الله بيغلى. خليه يغلى. انه كيف كسرتها يعني؟ اذا هي مكسورة عايفه حالها. يلا يلا خليكم معنا عشان نفرجيكم الطبيعة برا، هلا خليكم معنا. طبعا هاي الشاي شو مكتوب عليها؟ هاي حطي ظرف الشاي يا مان. ليبتون. شو اسمه؟ ليبتون. طبعا ناقعين حمص يا اخوان، هنيك كنا نسوي فلافل بس ما سوينا، سوينا فتي امبارح. يلا خليكم معنا فرجيكم اللقطة الثانية. هلا بجوز اللقطة الثانية نطلع لبرا على الطبيعة نبلش اكل. هاي اخذين معنا طراحة يا اخوان، والفطور هاي امل شاليته هلا ماشي، انا راح احمل طراحة وهي راح تحمل الفطور. رايحين على الورشة. يلا خليكم معنا. حطيني. وهذا باب البيت. انت افتحي الباب يا انا حامل. انا حامل. انت حامل اي شهر؟ افتحي دبرية. جيبي. ايه ايه جيبي كمية. ما في داعي خلاص تعال. راحت تجيب مي للشرب. لك عم نعطش. خليكم معنا. وهاي امل جابت مي، هات المي يا امل. اعطيني اياها. ايه يا روح مي باردة كمان. يلا ما امشي لحالي. wow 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 wow. خليكم معنا نجيكم اول باول. هالامل بتضلها معصبة سبحان الله، ما عاجبها العجب. لازمنا هاي ال شو اسمها؟ سيلفي. ايه سيلفي، لازمنا السيلفي والله ما محضرين شيء نحن. وهاي سيارتنا محروسة. محروسة هاي. والله برد. وين بس؟ وين نروح ما بعرف. تروح على الجبل هداك العالي البعيد؟ ايوه. بضل حالنا هدول لهني؟ لا لا خلاص بنروح نقعد فلحوا على الارض. ايه عادي. بس عن جد برد، بدك تشعلي نار موت. وهلا يا اخوان رح نختار المكان، طبعا بالبريه. شي مكان. لا لا ما بدي هون. ليه؟ لانه فلحوا الارض هون كنا نقعد عليه فيه. هاي شو كيف انا حامل؟ شو نشلت يا الله؟ روح يلا. لوين بدي وين روح دعسي. حلوة ده. شو ما حلوة؟ الارض هيك موحلة. لا لا. وين نروح لك؟ روح نطلع طلوع، نطلع طلوع. في ارض فاضية. يروح نشوف. انا ايدي تلجت على القنين، قنينة مي باردة ما شاء الله. ليش جبتيها باردة؟ يا الحقني، روحي روحي. بالحق ولا انت؟ انا بالحقيقة لازمنا مصور يصورنا. والله طيب عن جد عن جد خذ مع ايدي واعطيني الاسفنجة. خين هاتي. هلا امل هذولي تعبوا، راح اخذهم نبدل انا وياها، اعطيها اسفنجي واخذهم. خين امسك. هاتيهم. هاي حملتهم انا، اتركيهم. لك اتركيهم بركي، هاي بركي عندك، هاي البركة. يلا يلا روح. خلي خلينا نشوف المحل المناسب. خلينا نفرجيهم، نفرجيهم، لازم نفرجيهم طريق هون، طريق بيتنا. شو بك؟ خلينا نحكي. هالطريق بيتنا. حاملة الراحة. لابسة جاكيت. لا ما في برد كثير. بس لا نار ها. لا لا ايوه معقولة؟ هاي دكاني هون، دكاني يا اخوان، هاي دكان جارنا هون. يا رب ما يوقع الأكل. ضل بلا أكل. شو رايكم بالطبيعة عن جد؟ wow ولا ما wow؟ لازم واحد مصور، لازمنا مصور يا ما صورنا. على فكرة في تحت أرض بتجنن. وين؟ نروح لها على طول. وين تحت؟ تحت بس. خلاص نطلع على الجبل هداك. يلا امشي. ماشي بس الصينية مقرقع. فرهدتني مو. أحلى شي مجدودي نايم من غير. ايه قلت لها لقدرتك تدير بال عليه. زفاق. بس. قلت لها لبس حابة بس زفاق يعني الباب مقفول. شو رايكم بهالبيت؟ هلا بيعملوا لنا البيت هذا لنا امان. هلا بيقولوا هذا البيت لإلك. مثل ما عملوا المعمل لإلي. يا اخوان بشتغل بمعمل خفان كنت انا من زمان ولحد اللحظة اوقات بشتغل، فعملوا المعمل لإلي. معمل الخفان عملوا لإلي، قال هذا لإلي. يلا يا اخوان رح اوقف التصوير هلا لانه صرنا مصورين هلا 3 دقائق وشوي. رح اوقف التصوير نرجع بنكفي لكم، بس نركز القاعدة. okay ركز ونتروق. هلا بكفي لكم تصوير لقدام، ما بعرف وين رح نختار المكان هلا. طبعا هلا فتنا بالبرية نحن رايحين هيك. وين استقريتي؟ شو هلكتي؟ الله ندي وما ندي. روح على الخزان، تروح على الخزان، يا ريتني ما جيت. روح على الخزان، هتطلع الشمس على الخزان. روحوا ما روحوا، هون غابة كثير. روح على الخزان احسن. يلا امشي امشي. يلا. هي بس كثير. شو كثير؟ طالعين أرض الشحات. ايوه يا روح تعال نختار مكان الخزان. عجبنا المكان هون، حط راح الخزان نقعد. مين ما وراك بيسلم علينا. هون نقعد هون على الخزان، طبيعة وحلوة كمان. ايه حطيها، حطيها بالطول. ايه عرب شي. امسكي الاكلات من ايدي. بسم الله. طبعا يا اخوان اخترنا مكان نقعد على الخزان، هذا الخزان لقيناه بالبرية. لقيناه بالبرية، هلا بدنا نحمل وناخذ. هلا رح نقعد هون على الخزان، احلى قعدة. لانه برد وندي، ندي الارض ندي، فرح نقعد على الخزان. يا رب بسم الله. يلا بسم الله، تعالوا حولوا حولوا. خليني اطلع، ساعدني شو. اخ يا رب. وهلا يا اخوان رح نفطر بالطبيعة، رح نصب الشاي. ما اطيب الشاي بالبرية، دمعة دمعة. حوله حوله. والله هاي شاي تبين زراف يا امل. زراف؟ اي والله طيبين. ذوقهم اول شيء. لا مبين. حياتكم ما تحكموا على شيء قبل ما تعرفوا عن المظبوط. فعلا فعلا طيبين طيبين. تفضل. يلا يا اخوان رح ناكل على ال live هلا، على ال live رح ناكل لقطة صغيرة هيك على اليوتيوب. بنسرعه بنسرعه. يلا بسم الله. وين ملح؟ هذا ملح؟ استوى على الترويقة. شو يا حمادة، على شو بدهم يجوا؟ ترويقة. على الفطور انت بتقول يا اخو. فطور ترويقة. لا ما قلت ترويقة كمان. عن جد؟ والله فطور او دائما بتقول فطور فطور. والله ما قلت ترويقة كمان. كمان ما قلت ترويقة. فيني دغري. انا بقول ترويقة، صار هلا هو بيقول ترويقة. هلا يا اخوان شوفوا. طبعا رح نفتح live يا اخوان. شهرهم للبيضة. يلا هلا راح حاجة ولا هون. هلا بنكفي كل لقطة ثانية، رح نفتح live. حطوا like، لا تنسوا ال like. وهلا يا اخوان نحن شو؟ خلصنا الترويقة وفتحنا live واجت مرة هون صاحبة الكرم، عطتني خوخ وعزمتنا لعندها على كاسة قهوة، على فنجان قهوة. ويلا خليكم معنا وخلينا نشوف. تعالوا هلا نصور لكم عند المرة، رايحين لعندها نصور عندها. طبعا هذا هون البيت يا اخوان، هذا البيت قربنا وصلنا. شو امل حيت نروح عندي؟ ولا مرة جينا لعندهم طبعا. يروح انا بستحي. يا فعلا قالت لنا الوردات بجنن ليكي. روح روح لصورك. ايه بدك تصورني انا وحامله هون. ايه حطي على جنب هلا. عن جد عن جد بجننوا عن جد. ام خضر؟ خضر؟ ابو خضر؟ فعلا فعلا هون شو هالوردة؟ تعال تعال صوري هون، تعال وقف هون صوري. طبعا ام خضر عزمتنا لهون، روحي ليك ليك بيت ام خضر، شفتوا محلاه؟ بجنن بجنن. هذا بيت جارتنا ام خضر. وهاي جينا نصور لك الوردات يا ام خضر. تعال تعال يا مال، تعال قرفسي هون ما عرفت؟ كيف حد الوردات؟ رح خرب لها الوردات لام خضر. يا روحي هي كمان فات لي هي كمان. يا سلام عن جد ما شاء الله على هالقعده. اي والله الله يبارك لك يا ام خضر. الله يطول عمرك. ليك شو اسمها هاي الفخاره. إيه فرجيني جيبي جيبي. واو مين بيعرف هاي؟ هاي كنا نشرب فيها مي. إيه والله هاي بتجنن. لما كنا ختياري. خي خي صوري صوريني ما صوريني. ليك ليك هاي هاي عليها خرجي. خي تعال صوريني. واو حبيت. خلي خلي. ياي والله بتجنن. والله يا ام خضر مانك هاي. امسكي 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 صوريني. تعالوا فرجيكم تعالوا. يعني عن جد شيء بجنن. ليك ليك ما شاء الله الله اكبر. كذا صورة هاي ثبت ايدي. تعال تعال هون. ليكو يعني شوفوا صوري كان عم يحكي على التليفون قال. يلا. طيب يا شاسي والله ما مبين تليفون، خذ تليفون. يلا سادة ام خضر، هاي سادة. انا بحط لها شوية سكر بس. ان شاء الله. يا سلام صور. جمالاس صور. عم صور. تعال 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 نصور انا جي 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 بدنا صورة هلا بس نخلص. ايه وقف وقف خلينا نصور يلا. والله قاعدتك بتجنن يا ام خضر. ايه شو بدكم احلى من هيك قعدة يا اخوان؟ عزمتنا هاي صاحبة الكرم اللي كنا نحن فيه عم نسوي لكم vlog. عن جد بيتها بجنن، رح نسوي لكم برمي حوالي البيت كله هلا. يلا يلا تعال. تعال اشري لنا على اول شيء هون على القفص. اوه ليك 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 ليك. ايه شفتها ما شاء الله. عن جد عن جد شيء wow. ليك عصفور عصفور كأنه ولا لا؟ لعبة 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 ايه ايه. مبين عصفور. يلا امال شو بدك تسوي هلا؟ فرجيني الوردة. ليك القاعدة، هاي القاعدة كلها عن جد بيتها بجنن عن جد. اسمها ام خضر، كتير كتير مرتبة. هلا اكتشفنا انه عندنا هيك جارة، طبعا تبعد عنا شي 500 600 متر عن بيتنا. بيتها بالبرية صاير، نيالها احلى لها والله احلى شيء. اقسم بالله البرية حرية. والله بحسدها على هيك قاعدة عن جد. اشياء القديمة. الله يهنيها يا رب. فرجيني الفانوس. فانوس wow، اشياء قديمة، جرة. جرة. ليك الجرة. اهم شيء الخرز الزرق هون. اهم شيء هون ليك الخرز الزرق، ليك الجرة هي مصغرة صغيرة امان ليك. ايه شفتها ليك محلاها، ليك هاي كمان. خرز الزرق. فعلا بدها خرز زرقاء هون. فعلا بيت ام خضر بده خرز زرقاء. هاي شباب صبايا عن جد wow، عن جد wow wow wow. هذا بيت ام خضر. شو امان؟ يا روح خلينا نسوي فتلة هيك. روحي انا لاحقك. انت احكي دلي هون. اقسم بالله المقطع لازم يجيب ترند. امان؟ ايه والله. ليكو القاضي محلاه لك، ليكو القاضي محلاه ليكو. احلى شيء عنا مطبخ فيها. خل اشوف المطبخ. وين؟ wow كل شيء قديم، كل ليك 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 محل السقف. السلة. ليك السلة. يا سلام يا ام خضر، الله يهنيكي في البيت، والله عن جد القعدة حلوة هون كثير بتجنن. وهداك الصدر. عزمتنا على فنجان قهوة، هلا عم تسوي فنجان قهوة. هذا الصدر القديم، ليكو الصدر، شفتوا؟ أراجيل والدنيا. يلا روح. مرة في معلمة شو قالت لي؟ إيه؟ بدها تجيب صدر من هذا، قال حزر لي. ليك الرمانات. ليش ليش ليش؟ قال لأنه أسهل من الجلي، قال بتنفض وخلص. يلا روح، يلا فرجيه. الأرض زارعينها. فرجيني الرمان. زارعين نعنع، فاصوليا وخس. نعنع، فاصوليا وخس. تعال. بس. واو، روح لغا. يلا هلا. صوري صوري انت، صوري هدول انا. هلا بنلف وبنرجع على طريقنا من طريق تاني. تعال شوي شوي، انت خليك مبدعة. حطوا لايك، ها حطوا لايك، بيستاهل والله. اي والله. هاد زعتر برا، ما صح؟ ايه صوري هون، صوري هون، هون صوري هون. بس يفرجين الوردة الحلوة. يا بسة، شو عم تعملي هون يا بسة؟ وين؟ هون. يا ما شاء الله. ما أسرع نوم جوزي بالنوم. يا سلام. نعم يلا تعالوا. صوري، لايك. شوف شوف شوف، تعال يلا هلا على تيك توك، يلا هلا اطلع على تيك توك. صورنا كل شيء، ضربنا هيك كل شيء. بس مدة جوا بيطلع البس اطلع برا بيفتح. هي تبعت بخور ما؟ ايه. ليكم احلاها، شايفين؟ هاي ام خضر، بس ما بنبين لكم ام خضر، بس نفرجيكم القهوة. هاي السنبلة. صوروا القهوة. هاي قشطة القهوة. لا تبيني ام خضر، بس ما بتحطوا. لا ما بينت. يلا روح، تعال شوف، صور صور صور. حاولوا. صورينا صواني بيبي. نحاس هدول، مو نحاس، نحاس ما هيك؟ وهذا شو، غاز؟ هذا مثل الغاز، ايه. ايه غاز من سوريا جبته من زمان. يا سلام، صدر كل شيء صورنا. ايه ليك ليك ليك، صور الفانوس، صورنا ذاك الفانوس. هذا على الكاز، ما هيك؟ ايه. هلا ضل. وهلق يا اخوان، من بعد ما تعرفنا على ام خضر، اعطينا رايك بام خضر يا امال. والله المرة ما في منها. والله العظيم، الله. يعني احلى صباحية اليوم. احلى صباحية واحلى جاره تعرفنا عليها. طبعا بتبعد عنا شيء 600 700 متر عن بيتنا. هلا نحن رايحين على البيت، وهاي هلا رايحين على الخزان اللي فطرنا فيه الصبح، هذا تذكرتوه اكيد. هلا صار الظهر، طبعا نحن وعدناكم ال vlog يكون لاخر النهار. هذا الخزان بدنا نجيب التربية، بدنا نجيب الصدر. هذا الخزان ليكون خبيت الفطور، انا نشوف الساعة المحل ولا لا. اخي صوريني انا، سكي صوريني. ايه خلاص انا صور يلا. وهاي الخبزات الصينية، تذكرتوا كل شيء ها؟ وين ايه؟ يلا صوريني اخر لقطة هيك. هلق رايحين على البيت. حطوا like، حطوا like، عن جد ال vlog كثير حلو كان اليوم. وهيك قضينا نهارنا اليوم. وهيك نهارنا قضيناه اليوم. هلا هسه هلا لنشوف شو بيصير معنا هسه. اخر لقطة مصور لكم اياها المساء من هالفيديو. وهاي رح نوصل على بيتنا، على حارتنا. هلا بنصور لكم، خليكم معنا. هلا هذا الفيديو بنسرعه. طبعا هذا الفطور صار فاضي. هلا صار وقت الغداء. هلا هذا الفطور هلا من الصبح، هلا صار وقت الغداء، صار الظهر يا اخوان. شايف الاجواء بتضل حلوة لكل النهار. هذيك بيتنا الحمراء اللي ساكنين فيها نحن، اللي وراها طبعا. يلا هلا رح نوقف تصوير وننهي لكم الفيديو. بجوز نصور لقطة العصر ولقطة المساء ونمنتجه وبننشره. بس عن جد لا تنسونا بال like. اليوم من الصبح بكير من الساعة 6 طلعنا مشان نسوي لكم ال vlog اللي طلبتوه منا انتو. طبعا احد المتابعين انتو طلبتوا منا نسوي هيك نهار وهيك vlog. وهون وصلنا لنهاية الفيديو يا اخوان. هذا النهاية انا ومجودي. امنا مجودي تعبت اليوم كثير من النهار من الصبح لهلا صار بعد العصر. هلا طبعا ما راح نصور لكم المساء، خلاص بعد العصر لانه المقطع صار كثير طويل. بتمنى منكم تحطوا like وتشتركوا بالقناة وتفعلوا زر الجرس يا اخوان. تحياتي، كان معكم حمادة وامل، حمادة ناميش ومرتي امل من لبنان. بنسوي لكم احلى مقاطع من اليوم رايح. طبعا المقطع راح يعجبكم كثير، لا تنسونا بال like يا اخوان. الله يسعدكم. الله يسعدكم يا رب. سلام.